انتي محظوظه وعندك الحظ وعندك الزهر اللي كتشوفي هاد لا فيديو هذا. سمعيني مزيان وحلي وديناتك وليداتك بالفعل هاد لا فيديو راه على الوليدات. سمعيني مزيان حبيبتي مهمتي خويا وحلوا وديناتكم. هاد لا فيديو خصيصا على الاطفال. ملي كنقول الاطفال من عمر شهر حتى ل5 سنوات. الا عندكم المشكل ديال التبول لا ارادي عند الاطفال، مشكل الديدان، مشكل ديال زفير الصدر، ضيق الصدر، الحراره المفرطه، بالخصوص جوج المشاكل اللي كيعانيو منهم الناس هما التبول لا ارادي ومشكل الديدان المعويه اللي ما كيخليوش الطفل ياكل، كيخليو ديما لونه صفر، ديما كيرجع اللور، ديما ضعيف، ديما ما عندوش شهيه. لهذا جبت لكم واحد الوصفه طبيعيه، وصفه كيماويه على شكل تحاميل اللي غادي تهنيكم من هاد المشاكل هذا. خليك معايا. الا ما كانش عندك وليدك، كاين ولد خوك، كاين ولد اختك، كاين ولدك، كاين خوك صغير. لهذا ما تنسينيش اشتركي في القناه وفعلي لي لايك وبارطاجي الفيديو مع عائلتك. وخلينا نبداو على بركه الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كيف حالكم الاخوات والمهمات الغاليات؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد وفلوق جديد. كيف ما سبق ليا وعدتكم في الوصفه اللي حطيت من قبل ديال السعال عند الكبار، انا جبت لكم الوصفه ديال الاطفال. غادي نشارك معكم جوج ديال المكونات، واحد طبيعي وواحد كيماوي، اي كيتشرى من الصيدليه. نبداو على بركه الله بالوصفه الكيماويه. الكثير منكم كيعرفهم اللي هما الباراسيتامول. ها هما دو حبيباتي، فيهم هذا الشكل الازرق وفيهم الشكل الاصفر، معروفين في لي فارماسي بتحاميل ديال فليو. اي بالفعل زوينين وكل شيء كيديروه. بالنسبه للاطفال اللي عندهم زفير الصدر، اللي عندهم الحراره المفرطه، اش الفرق ما بين الصفر واش الفرق ما بين الزرق؟ هاد الصفر هادو حبيباتي راه مكتوبين غير نوريسون، غير الرضع فقط، فيهم 100 ملغ كيف كتشوفوا معايا، اي يعني الاطفال اللي اقل من 6 اشهر. وهاد الزرق هادو ديال 250 ملغ للاطفال الكبار. اتفقنا؟ ها هي دي هنا مكتوبه اونفو. بالنسبه للسيدات اللي عندهم الاطفال ديالهم ما كيتعداوش عمر سنه، انا ننصحكم تستعملوا هاد الصفره هادي. الاستعمال ديالها ساهل وبسيط، معروف عند جميع الاخوات انهم كيحلوا هاد لي سيبو هادو. علاش بهذا الشكل هذا؟ انا نشارك معكم التجربه ديالي والمعاناه ديالي اللي عانيت مع الاطفال ديالي. كتحلوهم بهذا الشكل هذا ساهلين مباشره، وحده كديروها لهم من الدبر اعزكم الله. من قبل صراحه ما تستعملوها، حاولوا دائما انكم تدهنوا ليها هذا الراس هذا باي مرطب، سواء فازلين، سواء زويته، سواء حليب، باش تجنبوا انكم تجرحوهم من الدبر ديالهم. وثاني حبه انكم فين غادي ديروها بالنسبه للاطفال اللي كيعانيو من زفير الصدر، اللي عندهم ديك التنخيمه اعزكم الله حاصله لهم في الصدر، حيت الاطفال الصغار ما كيعرفوش انهم يتنخموا اعزكم الله بحال الكبار. ومشكل اللي كيجعل السيدات في فصل الشتاء انهم يلتجئوا. انا نعاود لكم التجربه ديالي. ديت بنتي لمستشفى عمومي باش ندير لها غير الاكسجين حيت تخنقات ليا. عرفتوا قلبوا عليها على العرق باش يديروا لها التحاليل ديك التنخيمه اعزكم الله شحال عندها في الصدر، واش بنسبه كبيره واش بنسبه قليله. ما لقاولهاش العريق، تقبوها في يديها في رجليها. من داك النهار البنت قاسها ليا فقر الدم. من داك النهار وهي بنتي اللور حتى لقيت واحد البيدياتر في مدينه مكناس الحمد لله اللي نخد ليا بنتي، حيت بسبب هاد الدم اللي خوات بنتي ديك الليله باش يديروا لها الاكسجين، بنتي رجعت ليا اللور، ما بقاتش كتحبوا ليا، ما بغاتش تنوض تمشى، عانيت معاها. والناس اللي كانوا عارفيني غادي يخليوها ليا في التعاليق، هما اللي عارفين المعاناه ديالي مع البنت ديالي. وغادي نخلي لكم سميت هذا البيدياتر هذا اللي كان عنده شي مشكل، راه واعر كيجيوه الناس من اي بلاصه. هو كاين في مكناس. ملي كناخذ البنت ديالي انا في مدينه الرشيديه، ملي كناخذ البنت ديالي هذا البيدياتر في مكناس، كنتلاقى مع ناس من طنطان، كنتلاقى مع ناس من وجده، كنتلاقى مع ناس مارتين من تطوان. بالفعل معروف وزوين. والاسم ديالو الفيلالي. هذا هو الاسم ديالو، الفيلالي. كتبوا غير في جوجل الدكتور طبيب الاطفال بمكناس الفيلالي وغادي يطلع لكم. انا غادي نحاول نقلب على لادريس ديالو ونحطها لكم في صندوق الوصف.
متفقين حبيباتي؟ المهم بالنسبه للسيدات اللي كيتفادوا انهم ياخذوا الاطفال ديالهم يديروا لهم الاكسجين في هذه الفتره ديال خنيق الصدر، في هذه الفتره بالخصوص اللي كيضربون البرد، بغيتي دير لهم هاد التحاميل هادو اللي طبيعيه، ديري لهم وحده من الدبر والاخرى حاولي ترميها هكذا ما حدها مغلوقه في الماء سخون حتى تذوب، وسخني يديك مزيان على البوطه، اولا هكذا خدي هكا شي بوطه هكا تكون صغيره سهله الاستعمال. انا صراحه عندي هذه راه ان فوا فاش كتخوى كنبدل ليها منها القاروره غير انها كتحل. هادو كتباع عند الناس هكذا اللي كيبيعوا مواد البناء ومواد هكذا ديال الضو ديال الماء، راه عندهم هاد البوطه بهذا الشكل هذا صغيره هذا الحجم صافي عاديه كتشعليها منها. وهذه صراحه انا ديما عندي في البيت ديالي في هذا الشتاء كنكمد بها لوليداتي صدرهم، كنكمد ليهم ظهرهم فنه. حاولي هكذا. المهم انت الا ما كانش عندك هكذا شي حاجه ولا عندك الريشيو المهم ديال الضو في البيت ديالك، حاولي ديري هاد التحاميل هادو ديريهم في الماء حتى يذوبوا مزيان، تقيسيهم هكذا تعرفي انهم ذابوا. سخني يديك مزيان وتكون البيت سخونه بطبيعه الحال، ودهني بهم الصدر والظهر ديال الطفل ديالك ما بين الكتاف والصدر. حاولي دهنيهم مزيان حتى تذوبيها في يدك، ودهني الصدر مزيان. ديري واحد اليد على الصدر وواحد اليد على الظهر ودخليهم مزيان في اللحم ديالو مباشره. حاولي تاخدي شي شال يكون رطب اولا شي دره ديال الحمام وحزمي له صدرو شي شويه، يعني ما ديريش العقده، غير حاولي هكذا تجبدي ديك الدره الحمام مزيان وديري هكا وحده على وحده جهه على جهه باش ما يتحلوش، ودفيه مزيان اولا تركبيه في الظهر ديالك وتخليه يدفى. راه زوينه بزاف هذه، كتعالج مشكل ديال السعال وديال الحراره المفرطه اللي كتكون عند الاطفال. هادو راه الاطفال الرضع وهادو الاطفال الكبار يعني اكثر من 3 سنين راه يصلح لهم هذا الزرق حيت هما فيهم 250 ملغ. اجيو دابا نشوفوا التحميله ديال الثوم اللي غادي نشارك معكم. التحميله ديال الثوم حبيباتي اشنو كدير بالنسبه للناس اللي ما تبغاش تمشي لكحم الاطفال ديالهم اللي عند يعني الطفل ضربوا لها البرد بزاف، راه بهادي خدي تحميله صغيره ديال الثوم هكا حبه صغيره ديال الثوم غادي تعالج لك المشكل ديال التبول اللي الاطفال اللي كيبولوا بزاف ما غاديش يبقى عندهم المشكل ديال التبول. الاطفال اللي عندهم العش ديال الديدان في الامعاء ديالهم ما غاديش يبقى عندهم عش الديدان، كطرد الديدان بصفه نهائيه. وحذاري بالنسبه للاخوات اللي عندهم البنيوتات الصغار. انا بنتي راه كانوا فيها الديدان المعويه وكانوا كيخرجوا لها اعزكم الله من الدبر وكيجيوها لمنطقه الفرج. واحد النهار لقيتها كتحك واحد بشده يعني واحد الحكه مفرطه. فاش جلستها في الارض وقلبتها كنصيب ديدان رقيقين بيضاء. كنقول يا ترى منين جاوها؟ فاش اتصلت بالطبيب قال لي راه عندها الديدان كينزلوا من الدبر وكيجيو للفرج. تما فاش تلاقيت بواحد الاخت وقالت لي عليك بتحاميل الثوم دقه بطله، لا للتبول الارادي لا للديدان المعويه. الاطفال اللي عندهم ديدان راه ما كيخليهمش ياكلوا، ما الشهيه دايما مسدوده لهم، الا حتى كلهم ما كيبانش عليهم. راه زوينه بزاف الديدان. وكذلك الاطفال اللي ضربهم البرد بشكل كبير. الطريقه كيفاش غادي تستعملوها هي انكم هكذا غتاخذوا هكا واحد القطيب بحال الا بغيتو تشويوها فوق البوطه، ديروا هكا القطيب هذا وغادي نشعلوا النار. انا ندير كلشي قدامكم مباشره. ديروها لهم فقط 3 المرات في الاسبوع وحرقوها بهذا الشكل هذا. خواتاتي راه زوينه بزاف. ما بغيت صراحه هذا الفيديو ما بغيت ندير ليه لا مونتاج لا والو حيت الاطفال باقي حنا بعضياتنا ماشي مشكل راه حنا كبار وكنتحملوا، ولكن الاطفال الصغار ستوب. الا ما كانت شي حاجه بتجربه ويعني ومضمونه مليار في المليار ما نحطهاش انا بعدا وعدو بالله من قلت انا. حيت الطفل راه مولعين. باقي اللي كبير راه كيهضر ويقول لك شنو عندي، اما الطفل راه كيبقى دائما طفل بريء مسكين. راه كتشوفيه كيتحرك كيتوجع وما كتعرفيش مالو. ها هي دين بعد ما شوات ليها هاد الجليده ديالها، هي دين بعد ما تحرقت الجليده ديالها مباشره غادي نحاولوا هكذا نفسخوا لها هاد القشور هادو. هانتوما غتشوفوا معايا هاني غادي نقشرها بهذه الطريقه هذه. غادي نجيب شي شويه ديال زيت العود ونديرو فيها. خليكم معايا انا حطها هنايا. غادي نديرها هكذا في هاد زيت العود هذه وسواء زيت المائده. المهم باش تنخفض لهذيك درجه الحراره، ماشي تحيدوها مباشره من فوق البوطه وديروها للطفل ديالكم، لا راه كتكون سخونه. خليوها حتى تحسوا بها انها دافيه. والطفل راه حساس حتى هو راه الحين باقا رطيبه. من بعد ما كتدفى بهذا الشكل هذا غادي نجيبو وندهنوا لها الراس. باش غادي ندهنوا لها الراس؟ غادي ندهنوا لها الراس باي كريم مرطب
كيف درنا في التحاميل ديال الصيدليه من قبل. غادي ندهنوا لها الراس بهذه الطريقه هذه ونديروها لهم على شكل تحاميل من الدبر بهذه الطريقه هذه. صافي بهذه الطريقه خواتاتي ديروا لهم على شكل تحاميل من الدبر مباشره. لبسوا لهم الحفاضات ديالهم لي كوش ديالهم وخليهم ينعسوا. غادي تعالج لهم مشكل الديدان، مشكل التبول. منين كيجينا اصلا التبول كيجيهم من البرد، كيكون عندهم كثره البرد، ضربهم البرد في ذاتهم وما غاديش يبقاو يكحبوا بزاف. غادي مره على مره ديريها لهم 3 المرات فقط في الاسبوع، نهار ديريها ونهار لا، نهار ديريها ونهار لا، 3 الحبات بركه. خذي هكذا شي تحميله تكون صغيره ونتمنى تخلي ليا التعاليق من بعد ما تستعمليها لهم. راه هاد التحميله ديال الثوم كتعوض 10 من هادو كتعوضهم هاد التحميله ديال الثوم. وبالنسبه الا بغيتي تكمدي لهم الصدر ديالهم، سخني يديك وكمدي لهم باي حاجه كانت عندك، يا زويته بلديه يا فازلين. المهم انك تسخني يديك مزيان وتحطيها تكون اليد ديالك مدهونه فازلين او لا بزويته بلديه، وتكمدي الصدر ديالهم وتحاولي تعزمي لهم شي شويه هكذا كيف قلت لكم بالدراء ديال الحمام او لا باي حاجه كانت رطبه باش ما تضرهمش. اما هاد التحميله ديال الثوم راها الرحمه، ونتمنى تخليو لي التعاليق وترحموني عليها. اللي جرباتها ولقات بها مفعول تخلي لي الرحمه للوالدين. هذه اللي تكون بخير وعلى خير. الى فيديو اخر ان شاء الله. لا تنساونيش بالاشتراك وبالتعاليق الزوينه ديالكم وتبارطاجيو هذا الفيديو، حيت في هذه الفتره ديال الشتاء كنعانيو مع الاطفال ديالنا، كنعانيو بلي بارطاج وبلي لايك وبالاشتراك. خليتكم بخير وعلى خير. الى فيديو اخر ان شاء الله على قناتي وقناتكم جمالك مع زينه. مع السلامه.